والله وجهك. قصيدة من الشبل الشاعر فادي بن داخل الخديذي، فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا يا عوانينا، يا مرحبا ترحيبة شانها شان، يا مرحبا ترحيبة شانها شان، اليا نشا من شاه من غر لمزان، على رواسيها تعاقب سيوله، بولاد عاصم والنسب روس عتبان، وانا اقوله والقبايل تقوله، مركع عتيبة نعم بطواله، الايمان اهل الكرم والعرف واهل الرجوله، والحارثي معروف في كل ديوان، وتاريخهم مشهور واهل البطوله، ومن قيالين تاصل جبال ميسان، سمع الدوي عباس حكام دوله، ربعي خدي التاريخ من ماضي الازمان، عزبه عتيبه وكل علم تطوله، للطيب حنا له وللعدو عدوان، وفي صفحة الأمجاد صوله وجوله، فادي فادي ولد داخل، قلت وأنا فادي كما الديب سرحان، واكتب جزيل الشعر اكتب جزيل الشعر واترك هزوله، فادي ولد داخل سلايلك حيلان، للطيب والنماس يثبت فعوله، شامخ بفعله تعرفه كل العيان، ومجاسر الضيف ما هي جهوله، ختامها صلوا على نسل عدنان محمد نبي الله عبده ورسوله. سلامتكم.